الو. ايه. اهلا. شو معلم، شو عم تعمل؟ كيفك؟ رواق رواق، شو اخبارك؟ منو اللي عم يحكي؟ شو نايم؟ منو اللي عم يحكيني؟ نايم نايم؟ نايم نايم. لك لا نايم. عم يحكيني طرابلسي. لكن عم يحكيني طرابلسي. اكيد. شو عرفك؟ باي. كيف؟ باي، ليش الباي؟ شو يا قلبي؟ ما حكيتني ليك ليك. والله نايم نايم، كنت نايم. نايم نايم؟ ايه والله. ايه والله، ايه نايم. ليك بدي الساعة هلا يعني؟ لا نسيتي منها، ما منها شغالة ابدا. اه. اه؟ ايه ايه. لك نايم هيتك يا عمي. يا اخي ايه روح نام روح. يا اخي اذا ما فيك تحكي قل لي ما بدي احكي، ما تجي تعمل لي حالك نايم. ايه ايه. ليك معك شي 50 دولار لأول شهر؟ شو؟ معك شي 50 دولار لأول شهر؟ ايه. ايه. حاجتك مو عطيزي حاج. اشباك؟ لك اشباك عم تحكي؟ مش عم نحكي، ليش عم تحكوا ليش؟ ايش بك؟ يعني بزبروتك ايش حكيت لك انا يعني؟ اه. ايش عملت لك؟ روح نام روح نام روح نام. ما بدي نام، بدي احكيك. الو يو بوبا. يا حبيبي. مين عم يحكيني؟ ليك معك 50 دولار لأول شهر؟ اجي يا عمي. الو الو. ايوه. كيفك؟ تمام. معك الشيطان. كس اختك واخته. كس امك غرس، شو عم تعمل؟ الو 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 الو، سمعني؟ ليه ما بدك تحكي معي؟